بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني يا عيني يا عيني، الله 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 الله. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. الله جميل. الله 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 الله. ما شاء الله عليك. الله الله. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. الله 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 جميل. أثر كرد صبا زمزم. جميل. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما. الله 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 أكبر. الله أكبر. فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. الله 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 الله. ما شاء الله. فتبارك الله. الله الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله عليك. فتبارك الله أحسن الخالقين. ايوه. الله الله الله. نعم. بارك الله فيك. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. يا رحمن يا رحيم. نعم نعم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. الله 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 الله. الله الله. وكل شيء عنده بمقدار. الله الله الله. أكيد أكيد. أي والله أي والله. عالم